أعزائي عزيزاتي، مرحبا بكم في حلقة أخرى من المعابر الصالحة. حلقة اليوم نخصصها لرياضة أولمبية وهي رياضة المسايفة. كيف وعدناكم غادي نخصصوا حلقة لكل رياضة أو جميع الرياضات إن شاء الله الرحمن الرحيم. رياضة المسايفة معي للحديث عليها اليوم سي محمد العكاري، مسايف سابق وحكم في وطني في المسايفة سابقا، وحكم في كرة القدم سابقا، ومندوب جامعي حاليا. سي محمد مرحبا بك. بارك الله فيك سي عمر قاسم الصديق ديالي والدرب القديم. مرحبا وتحية وإكرام إجلال الإخوة كذلك نادي الوسيط وحماية الذاكرة الرياضية الوطنية، وكنشكرهم على الاستضافة باش نعرف الإخوان بهذه الرياضة النبيلة ديال المسايفة. مرحبا بك وشكرا على قبول الدعوة. سي محمد العكاري، المسايفة ما كنعرفوش عليها بزاف ديال الحوايج. امتى بدات المسايفة في المغرب وكيفاش كتلعب؟ ديك الكلمات. شكرا سي قاسم. اولا هذه الرياضه هذه اولمبيه ودوليه الى اخره، وحتى دابا ولات على منصور على الافريقي، ولات توسعت على المجال الافريقي. نقدم لكم بعدا نفسي باش نعرفكم بان باش بديت هذه الرياضه وباش تحببتها وبغيتها من سنه 67 الى يومنا هذا. هذه الرياضه هذه كنت انا كنشط في دار الشباب بدرب غلف، ومن بعد كنديروا داكشي ديال الانشطه ديال المخيمات والى اخره. واحد النهار داروها قالوا لنا جي تشوفوا بغيتوا تشوفوا شي رياضه من الرياضات، كاينه رياضه الملاكمه وكاينه رياضه المسايفه. قلت لهم ودي انا تنختار رياضه المسايفه. هذيك رياضه المسايفه بديت انا في 67 على يد السي عمر السفيني الله يشافيه، هو الاستاذ ديالي. هو بدينا كنمارسوا هذه الرياضه بشويه بشويه، وحنا ما كناش كنعرفوا عليها شي حاجه. يعني رياضه المسايفه شنو هي؟ ياك مخاطرك وهي ما كتش حتى شي خطور، حتى هي عندها قوانين ديالها، عندها البسه ديالها، وكتعتمد على اللياقه البدنيه. فبدينا كنتمرنوا على المبادئ داكشي، ورغم ان الاخوان ما كانوش قارين مزيان، كانوا شويه حاولوا ما امكن. حنا حد 5 ديال الاخوان، منهم ورتيل، منهم نمري، منهم عزيز، منهم صبار، وبعض اخواننا ازلاق، الناهي، حبوسي، احمد الى اخره، لائحه طويله. وكاين بعض البنات حتى هما بحال مؤدب بن زها، فنيدي عيشه، رودان النعيمه، واللائحه طويله. قالوا لنا راه غادي نخصو لكم واحد النهار غادي تمشيو لواحد النادي ديال نادي رويال اوتوموبيل كلوب، اللي هو كان كيتواجد حدا لا فونتين، واحد الزنقه كيقولوا لا شاب. هذاك النادي هو رويال اوتوموبيل كلوب، وكان فيه واحد النادي ديال المسايفه كتسمى لا غا سي ام، كانوا يمارسوا فيها الفرنسيين. في الحقيقه دخلنا لقينا داك النادي باش خصك تدخل خصك واحد فلوس كثيره باش تنخرط فيه وبداك الشيء. حنا غير بديك النيه ديالنا وبالتربيه ديالنا المربين وداك الشيء حاولنا دخلنا، ولكن كان تنصحنا المدرب اياكم تدخلوا داك النادي وخصكم تولي مع دوك الناس. فعلا دخلنا مع دوك الناس، حبيناهم. لقينا واحد المدرب فرنسي جون جاك جيلي فرنسي، هو اللي عاود زاد لقنا دروس اخرى باش وصلنا لذاك لو نيفو. بدينا كنلعبوا معاهم، ولكن كان ديك الساعه قبل في 1926 بدات المسايفه. ديك حنا باقي ما بديناهاش حيت انا بديت 67. كانت كتمشي على الفرنسيين. 1926 في المغرب، في المغرب، ولكن شكون اللي كان تيمارسها؟ الفرنسيين فقط. الفرنسيين كان بعد مع الاقليه ديال المغاربه اللي هما الناس لاباس عليهم ميسوريين داكشي. من بعد حتى 1956 عاد شدوها المغاربه اللي كان على راسها السبتي الله يرحمه، هو اللي كان رئيس الجامعه، وكانوا معاه واحد نصف ديال الاعضاء مغاربه والنصف الاخر كان فرنسي. يعني بقى هذيك هذا كان مارسو تما كان مده شويه. هذيك دار الشباب ومع الراسيم ولينا كنشاركوا في بطولات، ولينا كنخرجوا في تورنوات تما في لا ريجيون ديال كازا، بحال ديال جيجي، بحال في واحد جديده، بحال الى اخره. وكنا كنمشيو مع ديك الفرنسيين، هما اللي كانوا تيديونا تنقلونا بالسيارات ديالهم وكيرجعونا كنتغداو معاهم الى اخره. من بعد ملي ولينا كنعرفوا مزيان 67 68 69 وليت انا مع الفريق الوطني المغربي. من بعد وزعونا حنا كادوك اللعابه اللي كنا مزيانين، وزعونا على دور الشباب. كان دار الشباب زرقتوني، دار الشباب درب غلف، دار الشباب سيدي معروف، ودار الشباب بوشنتوف، وكاين دار الشباب جولان، وكاين دار الشباب سيدي عثمان. هادشي دابا على صعيد الدار البيضاء. في المدن الاخرى كنتو عارفين شكون اللي كاين في المدن الاخرى؟ المدن الاخرى
على حسب ما كنا كنعرفوا. انا ملي جيت درت مصيفه كانت في جديده وكانت في الرباط. في الرباط كانوا فيها جوج الانديه، كان فيها لا سي ار وكان فيها واحد النادي اخر فوق ديال الفتح، وكان نادي ديال الجديده. كنا هما كنشاركوا في البطولات تما، حيت الجامعه كانت كتنظم بطولات تما في جديده ولا كتنظم دوري دولي ولا شي حاجه. من بعد كنسالوا كنبحثوا، قال لك اودي راه الاسكريم كان حتى في طنجه، كان في فاس، وكان في خريبكا، وكان في اليوسفيه، وكان في اليوسفيه لوجونتي ديك الساعه كانت يقولوا لوجونتي، وكان في جديده. اذا دابا الاسكريم او المسيفه اغلبيه الانديه في الدار البيضاء، اغلبيه الانديه في الدار البيضاء. يلاه دابا تجدوا شي انديه جداد، وحده في اكادير وحده في مراكش. بديتو كتعرفهم في المغرب كامل، بديتي كتلعب في الفريق الوطني نتايا، بدا فريق وطني كنت 70 بديتي في الفريق الوطني نتا تقريبا بديت انا ملي دخلت الفريق الوطني. شاركت في البطوله المدرسيه الجامعيه، وشاركت حتى من بعد الى لي جو ميديترانيا، بطوله عربيه، لي جو دو لا فرانكفوني، جو موديو دو ميديسين الى اخره. هادشي كنا كندرب. انت شكون اللي كان معك ديك اللعابه؟ كان ديك الساعه كان لا جينيراسيون ديالني، كان معايا السي حبوسي احمد، كان معايا الناهي، السي ازلاق، السفيني براسو، السي بندنان، السي برزقاوي، نزهه مؤدب، فاني دعيشه، رودا الناعمه، ولا قمر، لائحه طويله جدا. وكنسمح الاخوان الناهي وسمح الاخوان لما ذكرت سميتهم اعتذر. اي وكنتوا كديو القاب ديك الساعه؟ هذيك الساعه تقريبا حرزت على عده بطولات مغربيه في هذا السلاح اللي غادي نذكر من بعد نشرحوا لكم، ديال المبارزه، صيف المبارزه اللي هو لي بي بالفرنسيه. حرزت على عده بطولات، وحتى بطولات دوك الدوريات الدوليه، وفي بطولات افريقيه يعني. وكنت الاغلبيه ديال البطولات كنت كنديهم انا كل سنه في هذيك النوع ديال الرياضه. كان كينافسني يلاه سي احمد حبوسي ولا سفيني عمر ولا سي وارتيل في هذا النوع هذا ديال الرياضه. شنو فرقه كنتي انت هذيك الساعه؟ هذيك الساعه كنا في واحد النادي خلقوا لنا السي عمر ديال نادي درب غلف، ومن بعد وزعونا على الانديه. ديك الساعه كنت كنلعب مع الرجاء البيضاوي. انت دابا لعبتي بالرجاء؟ لعبت بالرجاء البيضاوي. كان معي ديك الساعه حبوسي احمد، جبران سعيد، ابو الوفا جمال، ابو الوفا حسين، حبوسي رضوان، حبوسي فتاح، وكان معنا واحد المجموعه ديال الاخوان. عائله حبوسي كانت عائله حبوسي كلها تبارك الله عليهم. كان معايا في الحبوسي كان واحد حنا بالنسبه للسكريم كيقولوا كوشي. الكوشي تكون صعيب بزاف، ولكن هذا كان عنده نوع اخر ديال الشيش. من بعد انا غنوضح لكم كاين شي مغاربه في هذه الوقيته مشاو للالعاب الاولمبيه تقريبا. كان شارك في الالعاب الاولمبيه السي عبد الرؤوف الفاسي. منين الله يشافيه؟ هذا كان في الراسيم. ديك الساعه كان النادي ديال الراسيم اللي كنا كنهضروا عليه، وهو دابا خلق النادي في مدينه الجو. كان هذا الراسيم، هذا النادي الراسيم هو اللي قلت لك في الروايه تاع الاوتوموبيل كلوب اللي كان في ريشاب. هو اللي كان كيشارك فيه كانوا في الفرنسيين قبل. وكان الفاسي عبد الرؤوف هو اللي كان من الناس اللي وعباس واحد الاخ كان في الوينو تيقول له عباس شي حاجه. هادو هما الاخوان اللي كانوا يشاركوا في الالعاب الاولمبيه. اش من سنه في الالعاب الاولمبيه؟ اش من دوره؟ نقول لك في السنه ديك الساعه في 57 58 في الستينات ديك هي دابا دخلت الاولمبياد في 1896. هاد الدوله من تما ما بقاوش المغاربه كيشاركوا في الالعاب الاولمبيه؟ لا من تما ما بقاش، لانه ما عندناش فهمتي باش غادي نشاركوا. يلا غتكون عندنا المشاركه، لانه لي نيفو انترناسيونال ارتفع شويه. دابا فين غنبان حنا قدام الفرنسيين، قدام الاسبان، قدام لي زالمون، وفهمتي واحد زعما كاين ولا داك الشيء تاع سعودي. حتى دابا واحد المجموعه ديال الافارقه ولاو مزيانين، كنضيفوا عليهم حتى مصر حتى الجزائر. ولكن ما نساوش حتى المغرب ديالنا مؤخرا واحد اللاعب كرد حصل على العام اللي فات على بطل افريقي ميداليه ذهبيه، وهذه السنه هذه كذلك في مصر حصل على الميداليه الذهبيه. وفي لي جوز اولمبيك شارك في لي جوز اولمبيك ديال السنه الماضيه ديال 2018 وحرز على الرتبه الثانيه، يعني ميداليه فضيه. هذا الكرد اللي هو كيتمارس وكيتدرب في فرنسا وعايم مقيم بفرنسا وعايش في فرنسا. ايوا هذا مغربي ماشي غير هو اللي كاين عصام الرامي، كاين واحد المجموعه اللي تاهم تيجيو يشاركوا، ولكن هو افضلهم. واسمح لي دابا، ولكن كاين واحد من القدام، كاين واحد الاخوان، واحد الابطال غادي يقولوا الكلمه ديال من القدام. كيتكونوا هنا منهم عمر ناهي، ومنهم عقاد احمد،
ومنهم باستوس ومنهم منار سارة. هاد الوليدات هادو اللي هما اللي دابا كنظن عندهم مستقبل لان كيشاركوا في عده بطولات. وفي هاد السكريم قد ما شاركتي في البطولات العالم وفي الدوليه وقد ما شاركتي قد ما النيفو تيطلع قد ما كتحصد على النقاط. دابا المغرب افريقيا وعربيا وعالميا فين كتكلاسي فين غادي يكون هذه مؤخرا الترتيب ديالو مؤخرا الا بغينا نجيو حتى الاخير ديال الالعاب الافريقيه اللي كانت دازت في مولاي رشيد ولا هو المعهد ديال مولاي رشيد. مؤخرا المغاربه اخر لحظه ديال اللعب عندهم 7 ديال الميداليات. من هذوك 7 ديال الميداليات دينا من هذيك اللي قلت الكرد ميداليه ذهبيه وحده اللي دينا في المسابقه من 7 ميداليات يا فرديه وهذا الكرد مكون فرنسا مكون تبارك الله عليه فرنسا. ما نعيبوش على الكره كتجيب من فرنسا تماما لا ما دام هو مغربي وغيهزر المغربيه هذه ما فيهاش شك. هذه لا نختلف فيها واخا دابا بدات الفرق في الاول كنتو كتعرفوا غير الدار البيضاء من بعد عرفتوا ان راه كاينه في مدن اخرى كثيره. دابا غادي نهضروا على الجامعه حاليا كيفاش دايره كيفاش كتمشي واش كاينه شي بطوله وكيفاش منظمه وكاينه شي كاس العرش كاين شي حاجه فجديد وكيد والمستقبل ديال هذه الرياضه ان شاء الله الرحمن الرحيم في البلاد ديالنا. هذا الشيء غادي نقولوا معك السي محمد العكاري في الحلقه القادمه ان شاء الله. اعزائي عزيزتي انتظرونا في الحلقه القادمه مع السي العكاري. الى اللقاء.